بأتباعه يقولون إنا لمدركون، لكن سيدنا موسى عليه السلام قال كلا إن معي ربي سيهدين، فيضرب هذا البحر بالعصا فينفلق، فكان كل شطر كالطود العظيم، وجعل له طريقا يبسا في هذا البحر، فاجتازه هو وأتباعه، ولكن كان مكانا أغرق الله فرعون. فرعون الذي كيفنا ربكم الأعلى، وكان يقول أليس لي ملك مصر، فإذا بالمولى يجري عليه البحر فيغرقه، فلما أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا أنت، أو لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل، ألم تؤمن وأنت ترى البحر وأنت سالما؟ ألم يأتيك الإيمان حتى دخلت إلى البحر؟ أنا ترى أن هذا لا قبل لك به وأنت العبد الضعيف، كيف تزعم أنك رب؟ وهناك من قبل سيدنا إبراهيم جعل الله سبحانه عز وجل آية وعبرة للآخرين، حينما قال أنا أحيي وأميت، قال له إبراهيم سبحانه عز وجل إن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب، فبهت الذي كفر. إنهم آيات الله، ينبغي للإنسان أن يعرف ربه. اسمع أيها الملحد، يا من لازلت لا تقر بأن للخالق وللمخلوق لهذا الخلق خالق، ألم يقل الله تعالى هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه؟ ألم تعلم أن كثير من العلماء المختصين في علوم البحار أسلموا كوستو حينما دخل إلى البحر، ثم وجد ماء مالحا والآخر زلالا حلوا بينهما برزخ لا يبغيان، فلما قرأ القرآن قال مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان، أي حوت هذا الماء المالح لا يمكن أن يدخل وينفذ إلى الآخر، وحوت الماء الحلو يصل إلى هنالك بينهما برزخا، فقال أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا يمكن لأي إنسان أن يقول ذلك قبل 15 قرنا، إلا إذا كان ذلك من عند الله، فرسول الله لم يدخل البحر ولم يعيش في البحر ولم يسبح في البحر، ولكن الذي أرسله لأهل البحر والبر والجو هو الذي علمه وأعطاه من الآيات والمعجزات لكي تكون بيده لكي يقيم على الناس الحجة. قال تعالى سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين من له الحق. أيها الملحد آمن قبل أن يقوم أو أن يحدث لك ما حدث لفرعون. قال الله لا حتى الآن، وكنت من قبله من المفسدين، فاليوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية، وإن كثير من الناس عن آياتنا لغافلون. لقد بقي هذا الجثمان لهذا الطاغية الذي زعم أنه إله، لقد بقي إلى الآن جسده محفوظا، وقد ألقى به البحر على الشاطئ ليعلم أن الذين كانوا يعبدون البشر أن تلك العبادة عياذا بالله مآلها أن تعود عليهم بالبوار والخسار والنار. وصلى الله وسلم على الحبيب المختار، والحمد لله رب العالمين العزيز الغفار.